اللهم اني اسالك صدق التوكل عليك وحسن الظن بك، اللهم ارزقنا قلوبا سليمه ونفوسا مطمئنه، اللهم اني استخيرك بعلمك واستقدرك بقدرتك واسالك من فضلك العظيم، فانك تقدر ولا اقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. إلهي، إن كنت لا تكرم في هذا الشهر إلا من أخلص لك في صيامه، فمن المذنب المقصر إذا غرق في بحر ذنوبي وآثامي؟ اللهم إنك عفو كريم تحب العفو، فاعف عنا. اللهم إنا نسألك أن ترفع ذكرنا وتضع وزرنا وتطهر قلوبنا وتحصن فروجنا وتغفر لنا ذنوبنا، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. يا أكرم الأكرمين، يا عفو يا كريم، يا الله.